الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المعطر والحاضرون الأدلة وإخواني الطلبة، الحمد لله الذي وفقني لتقديم كلمات من الدين أمامكم. وإلا أين أنا وهذه نكهة الزهرة؟ أين أنا وهذه نكهة الزهرة؟ ما هذا إلا فضلك يا نسيم الصبح. قد تلوت قطعة من آيات القرآن الكريم بين أيديكم، مفهومها واضح ومعناها بين، لا حاجة إلى التفصيل والتوضيح، ولكن مع ذلك ألقي عليها ضوءا. أيها الحاضرون الكرام، لما بلغ رسولنا الكريم محمد العربي صلى الله عليه وسلم 40 سنة من عمره، أكرمه الله تبارك وتعالى بالنبوة وشرفه بالرسالة العظيمة، وصدع النبي الكريم صلى الله عليه وسلم برسالته الخالدة ووحدانية الله الخالصة أمام المجموعة البشرية الغريقة في ظلمات الشرك والكفر. فلبى الذين يحبون الحق ودعمه واختاروا الطاعة وانقادوا له، ولكن الذين كانوا أشقياء أزليا صمدوا على عنادهم وثبتوا على مواجهة الحق، وطفقوا يعذبون أصحابه ويؤذون أحبابه، حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. رغم هذه العوائق لم يمتنع رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعوته أية لحظة من اللحظات، ولم يرجع عنها أية ساعة من الساعات، وطمع الرسول وأصحابه كل نوع من الطمع كي يكف عن دعوته، ولكنهم أسرع سيرهم في مجال الدعوة والتوجيه من قبل بالنشاط والجد والكفاح، حتى حان ذلك الوقت المنتظر الذي ظهر فيه الحق على الباطل، وجعلت ترفرف راية الإسلام على سائر الأديان. وصدق قول الله عز وجل: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أيها المستمعون الكرام، قد أقررنا بالكلمة الطيبة بأن محمد رسول الله الصادق، معناه إننا لا نطيع في شيء إلا إياه، ولا نسلك إلا مسلكه، ولا نتبع إلا أثره، ونأخذ ما أمرنا وننتهي ما نهانا عنه، ولا نتبع الهوى ولا نتفرق عن هديه وسبيله، بل نجعل اتباع سنته في كل شيء شعارنا وجدارنا، لأن الفوز والفلاح لهذه الأمة معقودان بامتثال أوامر نبيها، كما قال عز وجل: من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإذا أقررنا بأن محمد رسول الله، أقررنا أيضا بأن رسولنا ونبينا وقدوتنا وأسوتنا وإمامنا وهادينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو البصير ونحن عميا، وهو القائد ونحن على إثره، وهو المتبوع ونحن له تابعون، وليس سر نجاحنا وفلاحنا إلا في طريق ذلك النبي الأمي صلى الله عليه وسلم. فمن ضل طريقه السبيل وتفرق عن سبيله فقد خاب وخسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. أيها السادة الأفاضل، لا شك أن رسول الله هو النبي الخاتم الأخير من رب العالمين، الذي ختمت به النبوة فلا نبي بعده، وهو الصادق المصدوق
الكريم الذي هو كدستور للحياة ومنهج قديم للأخلاق كي يهدي الناس ويحليهم بحجة العلم والأخلاق في ضوء القرآن والكتاب المنزل عليه. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله العظيم. فمن أجل هذا الأمر بلغ الرسالة إلى الناس كافة وأدى الأمانة ونصح للأمة وقام بالحجة ودعا إلى الحق حتى تم عليه ذلك الدين الذي جعل لها مسؤولية نصفين. فأعلن الله سبحانه وتعالى إكمال دين الإسلام بإنزال هذه الآية الكريمة يوم حجة الوداع: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وبالجملة انقطعت سلسلة الرسالة الذهبية ببعثته إلى يوم القيامة. إذا لا نبي بعده. لم يدخل النبي صلى الله عليه وسلم مسعى في القيام بتلك الفريضة وسعى جاهدا في سبيلها حتى لعب دورا هاما بارزا رياديا في مجال الدعوة والتوجيه وفي مزمار نشرهما. فلا بد لنا أيها الإخوان أن نطيع ذلك النبي الحبيب الكريم صلى الله عليه وسلم ونتبع سنته ونسير السير. وفقني الله وإياكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله.